زي ما احنا مكملين بقيه جولتنا في الالف مسكن عند ميدان الالف مسكن زي ما احنا قلنا، وامام سنتر الاندلسي. احنا خلصنا من عند عم محمد بتاع فرشه الحريمي والرجالي والمقاسات الخاصه اللي هي الشتوي سويتشيرتات الساده والمقلمه وكده، بقوا شوفوها. وخلصنا من عند عم رمضان اللي هي الحلويات اللي هي بسعر المصنع، وهو احنا لسه هو مكملين مع ابو نور. هنكمل الفرشه بتاعت الادوات المنزليه، ارخص ادوات منزليه هتشوفوها دلوقتي معانا، وحاجات تحفه التحف. تمام، وهو مكانه ما يتوهش، وما كلهم واقفين قدام محطه مترو الالف مسكن او ميدان الالف مسكن اللي احنا قلنا عليه. تمام، يلا عم يا ابو نور، احنا قلنا هنشوف من ارخص حاجه لاغلى حاجه عندك. تمام، طيب ارخص حاجه انت قايل لي من 5 جنيه عندك حاجه ب 5 جنيه اللي هي الصبانه دي. تمام، الالوان بتاعتها اللي هي دي، الالوان بتاعتها دي، الالوان بتاعه الصبانه يا جماعه. تمام، حلوه جدا دي ب 5 جنيه. ايه تاني عايز تتفرجنا؟ قول لنا بقى كده. كوبايه زي كده سعرها بكام؟ 6 جنيه دي، ب 6 جنيه. تمام، دي بكام؟ ب 15. السلك ده ب 15. تمام تمام، المشابك ب 5. المشابك دي ب 5، الواحد ب 5. ب 5، ايوه دي ب 5. دي ب 5 ودي ب 10، ودي اللي ب 10. تمام، حلو قوي. ايه تاني عايز توريهم لنا؟ في كنكه زي كده ب 12.5، دي ب 12.5. تمام، 15، ودي ب 15 الكبيره. تمام، ملاحه ب 10. ملاحه ب 10. لمامه بكام؟ ب 10. ب 10 كوبايتين زي كده 15. ب 15 الكوبايتين دول، ماشي. ايه تاني؟ لا فشار بكام الواحده؟ 12.5. ب 12.5 الواحده، حلو قوي. بتاعت الفشار ب 12.5. ملاحه، ملاحه 15 في 4. تمام، مبشره 12.5. ب 12.5، حلو قوي. الحبال 12.5 و12.5. والحبال ب 12.5 و12.5. تمام، ثلج 15. بتاعت الثلج الاثنين ب 15. تمام، بتاع اللب، بتاعت اللب اللي هو التسالي بكام؟ 12.5. ب 12.5 الواحد، طبق التسالي اللي هو المفرغ الاربعه ب 12.5 الواحد. المخرطه، المخرطه بكام؟ ب 20. ب 20؟ ب 20. تمام، المخرطه ب 20. في صفايه بقى كده كده كبير. المصفايه اه بكام؟ ب 20؟ ب 15. ب 20 وب 15. تمام. ايه تاني؟ برضه 20. ب 20 و15. وب 15. تمام، حلو قوي. 15. 15. ايوه دي 12.5. دي 15. ودي ب 15 اللي هي الهراسه. تمام، حلو قوي. 15 و20. ب 15 وب 20. تمام. بكام الشياطة؟ ب 20. ب 20، تمام. قطعة البيض 15. ب 15، تمام. ثلاث كوبايات دول؟ دول 8. 8. ودول 6 ب 12.5. تمام. 8 ب 12.5. التوابل 12.5. والتوابل ب 12.5، تمام. درب. دور المطبخ بكام؟ 15. تمام، 15 دور المطبخ. ادراج 3 ادراج دول ب 12.5. تمام، العلب دي كلها كل العلب دي 12.5. كل علب الثلاجه دي كلها ب 12.5. دي صغيره وكبيره صح؟ ايوه ب 12.5 كلها. تمام، ماشي. صواني 15. والصواني اللي هناك دي عامله الصواني اللي هناك دي اللي هي اللي هي الموف وال دي 15. 15 جنيه اللي هم الثلاث انواع دول اللي هم دول الاخضر واللي جنبها الموف والملونه اللي هناك ب 15. صح كده؟ طب تعالى اما نلف كده احسن برضو عشان نشوف احسن. 25 ثلاث مصافي. 25 ثلاث مصافي. تمام، حلو قوي. 15. 15، ايوه. 20. ب 20 المعالق دي كام واحدة؟ 6. 6 ب 20، تمام. استلس دول؟ استلس. تمام. المقصات؟ المقصات بكام؟ 15. و 20. و 20، تمام. مصفى زي كده؟ طباطين؟ ايوه. عاملة 10. 10 جنيه. حلوة. القطاعة 12.5.
الاربعة ب 12 ونص القطعة الواحدة ب 12 ونص تمام. المعالي دي 15 المعالي دي ب 15 فرصة 15 والمعالي 15 تمام. مع شارة بطاطس تمام بكام؟ 5 جنيه 5 جنيه الواحدة دي 5 ودي 5 تمام. معايير 15 تمام. المعايير بتاعت اللي هي الدقيق او الاكل ب 15 ماشي 15 صح؟ اه تمام. مضرب كده 15 مضرب بيضر ب 15 ماشي. نوار بكام؟ 5 جنيه ب 5 جنيه تمام. مبشرة دي ب 20 دي ب 20 تمام حلو قوي. الصواني هي اللي احنا كنا بنقول لكم عليها دي ب 15 اللي انا كنت بقول لكم عليها وانا بشاور من بعيد دي ب 15 تمام. زي كده بقى زي كده 25 تمام و 20 ماشي دي 30 تمام ماشي. الاطباق بقى مضرب دي بتاع الدبان ب 5 جنيه مضرب الدبان ب 5 جنيه الواحد تمام حلو قوي. الاطباق دي كلها بقى 10 اي طبق من دول ب 10 جنيه الشبكه ب 10 الشبكه فيها 3 اه الشبكه هو اللي ب 10 طلب تطبق ممكن تورينا الشبكه طيب دي حاجه زي كده ب 10 الثلاثه دول مع بعض ب 10 ولا 4 4 ب 10 ب 10 تمام. 3 دول 3 ب 10 تمام. اللي زي كده 3 برضه ب 10 تمام. دي 5 جنيه دي ب 5 جنيه الطبق تمام. دول 4 ب 10 تمام. 3 ب 10 تمام حلو قوي. 3 ب 10 تمام. دول 4 ب 12 ونص كبار شويه تمام حلو قوي. 3 ب 10 3 ب 10 تمام. دول 4 برضه ب 10 تمام. 4 ب 10 تمام. دي على شكل سمكة برضه تمام. ب 10 دقايق تمام. دي ب 10 ايوه. 3 3 ب 10 دي برضه 3 ب 10 تمام. اه في مدرسة كده. دول 3 برضه ب 10 تمام حلو قوي. الصفايات بقى اه 12 ونص ب 12 ونص الواحد تمام. الشفاشق بقى دي اللي هناك دي عامله كام؟ دي 7 مشابك 7 مشابك بكام؟ 15 15 تمام. الشفاشق دي 15 نلف هنا اي شفشق من دول ب 15 يعني. القطاعه بتاعت الحاجه اللي احنا التفاحه دي عامله كام؟ القطاعه دي عامله 12 ونص دي ب 12 ونص دي بلاستيك كلها 12 ونص ايوه. طيب الباسكت دوت الباسكت دي بقى دي باسكت ب 5 ده ب 5 جنيه ايوه تمام. واللي زي كده ب 12 ونص ودول ب 12 ونص اي واحده فيهم اه تمام. واللي جنبه دي 15 15 تمام 15 تمام. دي على شكل دبدوب كده 15 ودي ب 15 تمام حلو قوي. برطمانات بقى زي كده اه دي واحده دي 15 دي ب 15 جنيه في احجام منها بقى صغير وكبير وكده بس تمام كل حاجه ببلاش يعني. توابل تمام 12 ونص ماشي. ثلاث برطمانات برضه 12 ونص 12 ونص تمام. دي 15 ممكن معلش اصورها؟ بقول لك ايه معلش كيس ايه انا مش هدفع فلوس. دي 15 تمام ازين ودي 12 ونص تمام. يلا نكمل بقى الشفاشق خدناها اه الشفاشق دي كام عامله؟ دي عامله 15 تمام 15. ودي بكام العصارة دي؟ 15 برضه سواء دي او دي 15 ودي الالوان بتاعتها تمام. المصافي بقى المصافي زي كده تمام 12 ونص 12 ونص ايوه. ودي 12 ونص 12 ونص الواحدة تمام بالوانها دي 10 ب 10 جنيه تمام. دي 15 ودي 15 ايوه. دي تبع رز ماسكه تمام تبع والماسكه بتاعته تمام عامل 15 ب 15 الواحد تمام. درج ثلاجه اه درج ثلاجه ده بكام؟ 12 ونص تمام 12 ونص تمام.
حاجه زي كده 10 10 ايوه 10 دي ب 10 تمام. والاطباق دي 10 برضو اللي هي 15 دي 15 الكبير تمام. دي مصفى زي كده 12 ونص 12 ونص 10 ودي 10 ب 10 عياشه دي عياشه كام 15 15 العياشه دي ايوه. شماعات شماعات 6 ب 15 6 ب 15 تمام. شماعة زي كده 15 برضو 15 برضو اي واحده من دول ب 15 حلوه. الجاروب بالمقشه بكام؟ 12 ونص ب 12 ونص تمام. ودي 7 ونص ده 7 ونص الجاروب ده تمام. ومعصايه دي 15 ومعصايه دي ب 15. والسبت الكبير بقى بكام؟ دي 30 30 دي 15 دي 25 ده ب 25 آه. وده ب 30 ايوه. والمقشه بكام؟ المقشه على بعضها كده 25 على بعضها ب 25 جنيه. الخشنه والنعمه والمساحه تمام 25 ده بكام؟ الاطباق دي كلها 15 اي طبق 30 اي طبق من دول ب 15 ايوه. بس الكبير قوي اللي هو تقصد ده ب 30 تمام آه. والعليا بتاعت الطرح ديت اللي هي بتاعت الطرح دي 15 15 جنيه حلو قوي. كرسي كرسي اه ده بكام؟ 25 ده ب 25 ايوه حلو قوي. بص احنا ده شايفين هنا في ازاز اه دي بكام المنظمه دي؟ 250 دي ب 250 دي اغلى حاجه عندك اصلا دي اللي هي المنظمه ماشي. احنا عايزين نشوف الازايز بقى الازايز دي اه عندك الازاز البلاستيك دي بكام؟ في كوبايات زي كده الاربعه من 12 ونص الاربعه ب 12 ونص ماشي. كوبايه شفاط كام؟ كوبايه شفاط اه 12 ونص ل 4 ب 12 ونص ل 4 تمام. أربع أزايز زي كده 12 ونص تمام. وثلاثة كبار شوية ب 12 ونص ب 12 ونص برضه تمام. في حاجة زي كده بعاملة 15 15 جنيه آه. حلو أوي. الكوبايات دي 12 ونص الكوبايات دي ب 12 ونص آه. تمام تمام. احنا تقريبا قلنا كل حاجه يعني قلنا كله. طب ابو نور انت مواعيدك كل يوم من الساعه كام لكام؟ من 10 الصبح ل 10 بالليل. من 10 الصبح لحد الساعه 10 بالليل كل يوم؟ كل يوم ما عدا يوم ايه طب اجازه؟ ما عدا يوم الجمعه. الجمعه بس هو اللي اجازه صح كده؟ كل سنه وانت طيب وحاجتك كلها زي الفل وان شاء الله اي حد يجي هيقول لك اللي هو طبعا اللي هو من طرف قناه فيها حاجه حلوه مع نور عشان بس ايه تكونوا عارفينه. وجماعه هو على فكره بيقف على طول هنا عند سنتر الاندلسيه زي ما احنا قلنا تمام. مكانه قدام محطه مترو الالف مسكن زي عم محمد لما بيقف وزي عم رمضان هم الثلاثه اصلا كلهم جنب بعض ما يتوهوش. فاللي ينزل ده هينزل ده هينزل ده تمام كده. وكل سنه وانت طيب.